رامي، جودة تستحق الثقة. هذا البرنامج برعاية رامي. إيغيسات، الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية، وأول صانع لتلفزيون Ultra HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات. السلام عليكم. اوليفر كان gardien كبير، كي تشوف فيه تحسبو tigre، même كي تخرج معاه face à face تخافي لا تماركي. بدا اوليفر كان à l'âge de 6 في كارلسروه، وكان joueur، من بعد rapidement ولا gardien، وفي 94 البايرن عيطولو وجابوه ب 4.5 millions Deutsche Mark، وبداو les moments de gloire، الانجازات كيما يقولوا و les titres، كيما يقول لك لحقت huit championnats و six coupes d'Allemagne. وال mauvais souvenir اللي ما ينساش اوليفر كان كي خسر دقيقة التالية la Ligue des champions في 99 contre مانشستر يونايتد، وبلا ما ننساو la Ligue des champions 2001 اللي داها ثانيت مع البايرن contre فالونس اللي راحوا les tirs au but، واوليفر كان جابها ب les arrêts اللي دارهم. اوليفر كان مع l'équipe nationale تاع l'Allemagne l'homme du 50%، واش معناتها 50% في l'équipe. وفي مونديال 2002 داها meilleur joueur، واعتزل ال foot في 2008 وختمها ب championnat مع البايرن ميونخ. saison 92 93 اليوفا جازت كيما يحب الخاطر، surtout جوفنتوس اللي كانت عندها ارمده من اللاعبين، روبرتو باجيو، دينو باجيو، مولر، وبلا ما ننساو اجاكس امستردام حاملة اللقب اللي ثانيت كانت عندهم équipe في المستوى. و la surprise كانوا les équipes françaises، البي اس جي و اوسار اللي لحقوا ال demi-finale كي قدرت البي اس جي تربح الريال 5-4 بمجموع les buts aller-retour، وربحت اوسير الاجاكس 4-3 بمجموع les buts aller-retour ثانيت. demi-finale الاول لعبت جوفنتوس contre البي اس جي وربحت اليوفي aller-retour 2-1 مجموع les buts bien sûr، وبوريسيا ربحت اوسير بالسيف ب les tirs au but. la finale كيف تلعب aller-retour ما بين اليوفي وبوريسيا دورتموند. بوريسيا ما قدرتش لليوفي، surtout باجيو كان كيما يقول لك في نهارو aller-retour، ماركا زوج في ال aller اللي خلاص 3-1، وماركا زوج في ال retour اللي خلاص 3-0، ودات اليوفي troisième coupe UEFA. كيما نقولوا حنا les Algériens، البارا خير من البيت. ثلاث لاعبين تلقبوا ب les trois anges dans un visage sale، واللي هما les Argentins ماتيو انجيليلو واشهرهم عمر سيفوري، داروا ثورة في ال foot italien ب la technique والقباحه surtout، وتلقبوا بهذا اللقب على خاطر كي تشوفهم شغل ملايكة وهما قباح داخل ال terrain، الضرب والمشاكل و les problèmes، وبرا على ال terrain ثانيت. des fois ال joueur يولي شغل طبيب كيما كريستيان جونتينار كي طاح صاحبو هارنيك في duel ديبواطالو l'épaule. les soigneurs نساو روحهم شوية عليها ولا طبيب وردلو l'épaule، بصح ضرو شوية. جونتينار تروح بعيد في la médecine. Les Japonais خدموا robot، bon يمشي يهدر هذه خلينا منها، بصح فوق هذا الشيء يلعب بالون، عليها عرضوا اوباما جا لعب معاه شوية بال ballon. Les Japonais دركا normal يديروا لنا équipe تاع les robots ويولوا يلعبوا بها في les tournois normal. وداد تلمسان من أفضل وأعرق الفرق الجزائرية. Le premier titre كان Coupe d'Algérie في 89 contre مولودية وهران 1-0. ماركاها دحلب. وشوفوا la coïncidence، زادوا داو Coupe d'Algérie الزوجة في 2002 contre مولودية وهران ثانيت وربحوا 1-0. صح. وداد تلمسان كان شرف الجزائر كي لعب كأس العرب للأندية البطلة ولحق la finale وربح contre جدة السعودي 3-1. ما كاش كيف نهضروا على الوداد وما نهضروش على الانصار اللي دايما دايرين الفرجة بالاعلام الزرقاء والبيضاء. تحية لوداد تلمسان وكاع الانصار تاعو. إيغيسات، الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية، وأول صانع لتلفزيون Ultra HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات. رامي، جودة تستحق الثقة. هذا البرنامج برعاية رامي.